السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هاد الفيديو غادي نديرو واحد الكوريجي ديال الاكزامان فان فورماسيون بيرود ميثود فابريكاسيون ميكانيك الاكزامان ديال 2020. بالنسبة لي باقي ما دوزوش، ندير لكم واحد لي فيديو ديال نبداو بالتوفي، من بعد نقدروا نديرو. شوفوا نتوما شنو بغيتو، كتبوا لي في لي كومونتير شنو بغيتو تفهموا. جيستيون برودكسيون، كاين اخر دوسي دو فابريكاسيون، لا كام دو مونتاج، كاين شنو اخر، كاين اوبتيميزاسيون. المهم نتوما اي حاجه بغيتوها كتبوها. بغيتو الفيديو الجاي نديرو جيستيون برودكسيون نديروها، بغيتو لي طون، بغيتو الدوسي. دونك في هاد الفيديو غادي نديرو الدوفي. دونك غادي نديرو هاد السيجي ديال الدوفي. دونك نجبدو السيجي. دونك هنا soit à réaliser une pièce en série de 400 pièces par mois pendant 3 ans. دونك نتصاوبو 400 بياسة في الشهر مدة 3 سنين. Donc pour établir le devis de la pièce palier, vous disposez des éléments ci-après. La matière FGS 350 هي la matière fonte graphique sphéroïdale avec une résistance à la rupture de 350 mégapascal. Le prix de 100 pièces brutes est de 2500 درهم، يعني 100 بياسة دايرة 2500 درهم. دونك عندنا واحد الجملة ولا واحد لافراز هذا بيج، حيت ضروري خصكم تقراو لو سيجي مزيان. تيكونو دي بيج بحال هكا تيديروهم قالك لوزين فيهم 2 semaines لو موا اوت بور انتروتيان جينيرال. دونك هاد لوزين تيسد 2 سيمانات في الشهر ديال اوت بور انتروتيان. كل عام تيسد 2 سيمانات. دونك من كل عام غادي تحيدو 2 سيمانات. دونك غنمشيو للبرودكسيون انترن. لو برودكسيون انترن عطي لو طوم و سنتيم دور، و لو طوم اورير ديال لا ماشين عطينو اونور، يعني بالساعة. دونك لانفستيسمون داك مونتاج الزيناج و مونتاج الكونترول، دونك لو تريتمون تيرميك. دونك غنمشيو نشوفو كوريجي. اول حاجه تمشي تدير بروميير كيستيون، تجاوب على لو بري ديال الماتير. انت دير هادشي في ورقه ديال التحرير. عاد من بعد تمشي تعمر هاد لو طابلو هذا. ولكن اول حاجه خصك تمشي تعمر لي دوني ديالك في ورقه التحرير. منين جبتي داكشي ماشي تجي وتعمر داك الطابلو، حيت الا جيتي عمرتي الطابلو منين جبتي داكشي يعرفوك ناقل، ولا واخا ما تكونش ناقل يشكو فيك بلي نقلتي. دونك من الاحسن تمشيو تعمروا هادشي، تكتبوه في ديك ورقه التحرير باش تعمروها حتى هي. دونك بخي د ماتير عندنا عطينا هنا عطينا 2500 درهم 100 بيس. دونك تمشي تدير 2500 ديفيزي sur 100 تعطيك 25 درهم باغ بيس. دونك تمشي للبرودكسيون انترن. دونك في لا برودكسيون انترن تمشي سورفاساج تدير le tome tiré en centième d'or, le tome unitaire en centième d'or. Donc 105,5 divisé sur 400
divisé sur 400 pièces plus 17,9. فهمتي؟ وهذا pointage 22 divisé sur 400 plus 12,6. في البرساج 15,6 divisé sur 400 plus 7,2. Ébavirage 12,6 divisé sur 400 plus 5. Lamage 48,5 divisé sur 400 plus 9,5. Rectification 75,3 divisé sur 4 plus 19. Donc نشوفو الإخراج. Donc le temps de surfaçage égale 18,162. Le temps de pointage égale à 12,655. Donc من الأحسن تبقاو تكتبوا دوك لي 3 chiffres après la virgule. فهمتي؟ 3 chiffres après la virgule. Donc حيت باش تجي دير 2 chiffres après la virgule في الاخر تتلقى الكالكيل ناقص شي شويه، يقدر يكون ناقص بشي درهم ولا المهم ما تتجيبش داكشي اكزاكت. دونك من الاحسن دير 3 chiffres après la virgule باش يجيك الكالكيل هو هذاك. دونك هو نفس الكالكيل اللي خارج ليهم هما، ولا يكون مخصو والو حيت هما راه تيديرو وقيلا كاع دوك لي شيفر وقيلا ابخي لا فيغول تيديروهم. دونك لو طون دو بوانتاج 12,655. لو طون دو بيرساج تيبقى لو طون دو بيرساج هو 7,239. لو طون دو بافيراج 5,031. Le temps de lamage égale 9,621. Le temps de rectification égale 19,188. Donc تتمشي le prix de production interne. le prix de production interne تناخدو هادشي اللي خرج لنا في le temps de production عندنا، ولكن خصك تحول هاد لا ماشين عاطينك لو بخي ديال لور. هاد لا ماشين تخدم 120 درهم باغ، دونك 120 درهم في الساعة. خصك تحولها للسنتيم دور. دونك باش تحول من لور للسنتيم دور دونك خصك تقسم على 100. 120 ديفيزي سير 100. دونك غنمشيو prix de surfaçage égale 18,162 fois 120 sur 100. 120 sur 100 égale 1,2. Donc le prix de surfaçage égale 21,794. Donc le prix de pointage égale 2,655 fois 20 sur 100 égale à 2,531. Donc prix de perçage égale هادشي اللي خرج من هنا هي 7,239 fois 100 sur 100. دونك 100 sur 100 تبقى 1 هو نفس هادشي اللي خرج من هنا تيبقى. دونك فاش تكون عندك لا ماشين فيها 100 دونك تيبقى 100 sur 100 إيكال 1. دونك تتهز داكشي اللي خرج لك هنا تجي تكتبو ديريكت هنايا. لو بخي دي بافيراج 0,5,031 fois 20 sur 100 égale 1,006. Prix de lamage 9,621 fois 120 sur 100 égale 11,545. Le prix de rectification 19,188 fois 170 sur 100 égale à 30
2,619. دونك توتال تنجمع هادو كاملين هاد لي سي اوبيراسيون لي بخي ديالهم كامل تنجمعهم تتخرج هادي بليس هادي بليس هادي بليس هادي. دونك بستة تيخرج ليك 76,726 درهم بار بياس. دونك 76,726 درهم لكل بياسة. دونك l'investissement في l'investissement عندنا la valeur de montage des ménages plus la valeur de montage de contrôle. دونك عندنا هنا باش نعرفو واخا عاطين هما عاطين لا فالور لا كوفيسيون دامورتيسمون عاطينا. دونك عاطين لا كوفيسيون دامورتيسمون عاطينك 1,5 ولكن شي بعض الأحيان متيعطيوهاش. دونك هاد العام عطاوها. دونك منين ما تكونش معطية ولا منين تيجيبوها. دونك باش نعرفو منين تيجيبوها تدير لا durée de production divisé sur la durée d'amortissement. هذه la durée de production هي 3 ans. عندك soit réaliser une pièce 11 série de 400 pièces par mois pendant 3 ans. هاد السيري يخدمو فيه 3 سنين. هاد البروجي فيه 3 سنين. دونك هادي تساوي 3 سنين. لا دوغي دامورتيسمون هادي حتى هي تتجيبها من واحد الطابلو هما تيكونو عاطينو ليك ولا شي بعض المرات تيكون معطيو شي بعض المرات خصك نتا تكون حافظو ولكن ساهل. عندنا لو كو دانفستيسمون و لا دوغي دامورتيسمون. لا دوغي دامورتيسمون عرفناها منين جابوها. هاد لو كو دانفستيسمون ولا لا دوغي دانفستيسمون إلا كان هذا غالطين فيها. دونك إلا كان inférieur à égal à 10,000 تيكون عام أنو. دونك إلا كان محصور بين 50,000 و 10,000. إلا كان محصور بيناتهم هادي خص تكون 10,000 ماشي 5,000. دونك تتكون 2 ans. دونك هنا عندنا في ليكزيرسيس ديالنا عندنا 11,000 وعندنا 14,000. دونك محصورين بين 10,000 و 50,000. دونك يساوي 2 ans. دونك 3 sur 2 égale 1,5. دونك هادو نديرو دابا هادي بليس هادي ولكن فحال كون مشاو وعطاونا هادي بحال دابا مونتاج ديسيناج ايكال 9,000 يعني ما وصلش ل 10,000. دونك غتمشي تكالكيلي هادي بوحدها هاديك تدير ليها لا كوفيسيون دامورتيسمون ديالها اللي هو يكون 3 sur 1 غتساوي 3. دونك منين عاطينا هذا فايت 10,000 وهذا تتجمعهم وتضرب 1,5 غادي تعطيك 37,500 درهم. دونك من بعد تتهز هادي غتخليها حتى نكالكليو غنشوفو دابا داك البيج اللي كانوا عاطين. دونك عاطينك l'usine fermée 2 semaines le mois d'août pour entretien général. دونك هنا اشنو خصك دير؟ تتمشي تتهز تشوف 12 شهر تتحيد منه 2 semaines اللي هي 15 جور. شحال غتشيط لنا؟ غتشيط لنا 11,5. دونك 11 شهر ونص. دونك حيت 2 سومين هي النص ديال الشهر. دونك تتحيدهم تتشيط لك 11,5. دونك كاين اللي ما ردش البال لداك البيج ومشى دار 12 ولا 11 ما حسبش. دونك تتمشي تدير 11,5 موا فوا
400 بياس فوا 300 دونك تعطيك 13800 بياس فهاديك 300 دونك تتمشي تمشي تدير هاد 37500 سير 13900 ou bien 800 دونك هادي نمشيو نديروها بشي كولور باش تبان دونك تعطيك 2,71 درهم بار بياس دونك لانفستيسمون كالكيلينا درنا كالكيل لانفستيسمون سوتريتونس بالنسبة للسوتريتونس هنا ما تبدل فيها والو دونك حيت عاطينك التريتمون تيرميك هي داخلة في السوتريتونس عاطينك 37 درهم بار بياس باش تيكون عاطينك بار بياس دونك ما غادير والو دونك هادي تمشي تخليها ما تقيس فيها والو دونك حيت فيها بار بياس هي 37 درهم في كل بياس فهمتي دونك غنمشيو نديرو لو بخي توتال تنديرو بخي دو ماتير اللي هو 25 بليس بري دو برودكسيون انتين بليس بري دانفستيسمون بليس سوتريتونس هنا عند اكزرسيس في الطابلو عاطينك توتال دو داخل فيه سوتريتونس او برودكسيون انتين دونك شنو غدير غتمشي هاد 76,726 غادي تزيد عليها 37 دونك فاش غادي تجي تعمر الطابلو غادي تحط هاد 37 غتحطها هنا فالور توتال غتحط فيها 37 غادي تجي غادي تكالكيلي هادو نومبر دور تقدر دير داكشي اللي خرج ليك اون سنتيام دور وغادي تجي تكتب حدا سنتيام دور تقدر تحولو للساعة دونك من الأحسن تكتب داكشي اللي خرج ليك من بعد إلا حولتيه للساعة راه مغاديش تحول هادي غاديش تخليها 120 دونك من الأحسن تجي داكشي اللي خرج ليك تكتبو تعمرو هنا ولا تمشي لهاد بخي دو برودكسيون غادي تقسم هادي على 100 وهادي على 100 هادي على 100 هادي على 100 دونك فاش تجي تعمر هنا تتقسم على 100 وتتحط حيت عطينك نومبر دو دونك باش تجي تضرب 120 دونك راه هي قبيله راه قسمنا هذا دونك قبيله راه قسمنا هذا على 100 دونك الا بغيتي تكتب هذا اونور تكتبو اونور وما تتحوج هذا تخليه دونك راه بحال دونك تجي تتعمر التوتال ديالك هنا هو بخي دو ماتير 25 هذا دير هاد 76,729 بليس 37 تعطيك 113,729 تجي غادي تعمر التوتال ديال هادوك الجوج هنا دونك هاد لانفستيسمون تتجي تتعمر هاديك 11,000 ديال المونتاج ديزايناج تديرها هنا و 14,000 ديال المونتاج دو كونترول تضربها 1,5 تعطيك هنا تتعمر فالور دامورتيسمون تدير التوتال تخرج ديك 2,71 نشوف واش هي عفوا 2,71 تتحطها تما دونك تجي تدير بخي توتال داكشي كامل تتجمعو 25 فيكيل هادي زائد 37 تساوي 113 فاصلة كذا المهم تتخرج ديك
41,43. Donc le prix total طالبين le prix total هنا. donc total عليه نقطة investissement عليه 3 points production interne 6 points total ديال la matière 2 نقاط. donc total ديال investissement 3. donc تتجي تجمع هادو كاملين تعطيك 141,43. donc لا مارج بالنسبة لا مارج ديالنا. donc بالنسبة لا مارج عطينا 12%. هاديك لا مارج إيكال بري توتال فوا 12%. 12% هي 12 ديفيزي سير 100 تعطيك 0,12. donc 141,43 fois 0,12 égale 16,97 dirhams par pièce. donc من بعد تكتبو تتجي تدير لو بري بروبوزي هو لا فالور ديال لا مارج بليس لو بري توتال égale 141,43 بليس 6,97 égale 158,40. donc تتمشي تشعمر لي دوني ديالك هنايا. donc total 1 marge 2 points la préposé 1 point. donc هذا هو الكوريجي ديال هاد ليكزيرسيس ديال الدوفي. دونك الفيديو الجاي ندير معكم المهم نتوما كتبوا لي في لي كومونتير كتبوا لي شنو بغيتو واش نديرو جيستيون دو برودكسيون ولا نديرو لي طون ولا نديرو شي اكزرسيس. هذاك الاكزرسيس ديال نديرو هذا ديال الجيستيون ولا نديرو لي طون ولا نديرو. المهم نتوما اي حاجه بغيتو نتوما الاختيار ديالكم اختاروا كتبوا لي في لي كومونتير شنو بغيتو نديرو. دونك نتمنى تستافدوا من هذا الفيديو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.